مرسوم فوكس إن روما البابوي الذي حاربت الكنيسة الكاثوليكية بموجبه القطط بكل أنواعها بتهمة السحر والشعوذة، فأبيدت القطط إبادة نهائية في إبادة كانت عواقبها وخيمة للغاية، وامتدت لتشمل أوروبا كلها ولعصور طويلة، كي تصل رسالة للجميع بأن الله لا يخلق شيئا عبثا. فإليكم القصة وفي نهايتها العبرة. بداية الحكاية. في مطلع ثلاثينيات القرن الثالث عشر، وتحديدا في يونيو عام 1233 للميلاد، أصدر البابا غريغوري التاسع مرسومه المعروف باسم فوكس إن روما، الذي أعلن فيه أن الشيطان كان نصف قط، وأنه يظهر أحيانا على شكل قط في التجمعات الشيطانية، معلنا أمره بمطاردة جميع القطط السوداء وكل من يمتلك أو يربي قطا أسود، ليكون مرسوم غريغوري أول وثيقة كنسية رسمية تقر بأن القط الأسود هو تجسيد للشيطان. ومنذ ذلك الوقت تحولت القطط خاصة السوداء منها إلى العدو الأول للكنيسة الكاثوليكية، وبدأت حملات كبيرة لملاحقة هذا الحيوان، وعاقبت محاكم التفتيش كل من يملك قطا أسود، موجهة إليه تهمة الهرطقة والتعامل مع الشيطان. ومع الوقت لم تتوقف المذابح عند القطط السوداء، بل شملت كل أنواع القطط، وأقيمت فعاليات واحتفالات ومهرجانات لقتل القطط، أهمها مهرجان كاتنستوي بإيبر ببلجيكا، الذي استخدمت فيه القطط كألعاب فلكلورية. قتل القطط واجب ديني. العديد من مدن أوروبا الغربية مارست تعذيب القطط على أنه شعائر دينية وأمر محبب، إذ يجمع الناس عشرات القطط في قفص شبكي ثم يعلقونه ويشعلون تحته النار. كذلك فإن رمي القطط من برج جرس الكنيسة بات أمرا ممتعا يسر فاعله، وسرعان ما تحول هذا الفعل إلى طقس ديني، حتى بات يمارس في يوم معين يطلق عليه أربعاء القط، ويكون في الأسبوع الثاني من الصوم الكبير، لتستمر هذه الممارسة الوحشية أعواما طويلة، ولتنعكس سلبا على أوروبا في ذلك الوقت لعصور طويلة أيضا، حيث أدت ملاحقة القطط وقتلها إلى اختفاء هذا الحيوان تماما، فانتشرت الجرذان والفئران التي نقلت الأمراض والأوبئة، حتى قيل من قبل بعض المؤرخين أن هذا هو السبب الحقيقي لانتشار وباء الطاعون في أوروبا وفتكه بآلاف الأوروبيين لاحقا، وكأن تلك رسالة لهؤلاء بأن الله تعالى لا يخلق كائنا عبثا، بل لكل مخلوق في هذه الأرض دوره الذي لا يملأه مخلوق آخر.